السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا في فيديو جديد من فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم طريقة عمل مربع الجراني، لكن باستخدام التلاعب بالألوان. زي ما احنا شايفين هيطلع معانا بالشكل دوت. بيكون في تدريجة من الألوان عبارة عن 3 ألوان، ودايما بيكون اللون الأسود عندك قاعدة في المفرش، أو اللون اللي انت حباه طبعا يكون قاعدة معاكي. يعني بيكون في لون ثابت عندك في المفرش، وبعد كده بتشكلي الألوان اللي حواليه. اللون الأبيض بيكون ثابت، واللون الأسود بيكون ثابت، ما عدا بس الأحمر هو اللي بتغيريه بقى على مسافة يعني على كمية المربعات اللي انت بتشغلي بيها، سواء بطانية بيبي أو مفرش سرير أو شال مستطيل أو أي حاجة طبعا انت حباها تشغليها من المربع بتاعنا النهاردة. مربع جراني زي اي مربع جراني شرحناه كتير جدا مع بعض، لكن بطريقة مختلفة وبتلاعب بالالوان. وانتوا عارفين ان احنا بنحب كتير ان احنا نتلاعب بالالوان وناخد منها اشكال جميلة جدا مميزة، لكن تكون سهلة في نفس الوقت. هنقول بسم الله الرحمن الرحيم. هنشتغل بخيط صوف متوسط السمك مع ابرة رقم 3.5 ملم، ونوع الخيط حجم الإبرة، سمك الخيط طبعا مع حجم الإبرة. النوع والحجم والسمك انت تشتغلي بالخيوط المتوفرة عندك، مفيش أي مشكلة ولا أي عقبة. هنقول بسم الله الرحمن الرحيم. هنبتدي نشتغل باللون الأبيض. بكون المربع بتاعي باللون الأبيض على 2 من الأصابع. ببتدي أعمل دائرة سحرية، أسيب مسافة من الخيط وهاجي عند 2 من الأصابع ألف الخيط بالشكل ده، وارجع للخلف واجي تاني للأمام. مش هجيب بقى من الأمام الخيط جنب بعضه، لا هجيبه عكس بعضه بشكل حرف الإكس، وارجع تاني ألف للخلف. لفي ايدك الناحية التانية، هتبص تلاقي عندك اتكون حلقتين، حلقة أولى وحلقة تانية. بنزل بالإبرة تحت الحلقة الأولى وبكون فوق الحلقة التانية. هسحب بقى الحلقة التانية من تحت الأولى بالشكل ده. لفي ايدك، خرجي الخيط من ايديكي واحدة واحدة، بس اتأكدي ان طرفين الخيط داخلين داخل الدائرة السحرية زي ما احنا شايفين اهم. انا ماسكاهم اهم وهم داخل الدائرة السحرية. طرف الخيط الغير متصل بالشلة بحافظ عليه لانه هو يقفل لي الدائرة السحرية في النهاية. اما طرف الخيط المرتبط بالشلة او بالبكرة برفعه على ايدي وببتدي اشتغل. عفوا. طيب الدائرة السحرية دلوقتي تسمح لك انك تشتغلي بداخلها؟ لا لسه، لازم تقفليها علشان تقدري تشتغلي جواها. طيب بقفلها ازاي؟ انا كده متكون عندي على الابرة حلقة، بلف الخيط وبخرج منها بالشكل ده، بكون عملت سلسلة. السلسلة دي بتقوم معانا بدورين. الدور الاول هي قفلت لي الدائرة السحرية، والدور التاني هي بتكون جزء من ارتفاع الغرزة اللي هشتغلها. لو بتشتغلي غرزة حشو مش هرتفع حاجة تانية، لو بشتغل غرزة نصف عمود هزود عليها سلسلة لان بيكون ارتفاعها سلسلتين. لو بشتغل غرزة عمود بلفة زي ما هنشتغل النهاردة ان شاء الله هزود عليها سلسلتين، يبقوا 3 في النهاية، لان ارتفاع غرزة العمود بلفة بيكون 3 سلاسل. اذا 1 2 ومعانا واحدة قفلنا بيها يبقى 3. يبقى كده اشتغلت معاكم اول عمود بلفة. داخل الفراغ بتاعي او الدائرة السحرية بتاعتي بشتغل 4 مجموعات، كل مجموعة فيهم بتكون مكونة من 3 غرزة عمود بلفة. اول مجموعة انا اشتغلت منها عمود، يبقى باقي لي عمودين. طيب ازاي بنشتغل العمود بلفة؟ بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف الخيط بيكونوا حلقتين، هدخل فراغي اسحب الخيط واخرج. معايا على الابرة كده 3 حلقات، هلف الخيط واخرج من حلقتين، اتبقوا 2 هلف الخيط واخرج منهم. تاني مرة بكرر العمود بلفة، بيكون معايا حلقة، بلف الخيط بيكونوا حلقتين، ولفيت لفة واحدة لانه اسمه جاي، يعني طريقة شغله بتكون جاية من اسمه عمود بلفة واحدة. لو حسيت ان الدائرة اللي في النص دي كبيرة بشد طرف خيط البداية بضيقها شوية. عفوا. بعد ما لفيت الخيط هدخل الدائرة تاني، اسحب الخيط الف واخرج. معايا على الابرة 3 حلقات، بلف الخيط وبخرج من حلقتين، اتبقوا 2 هلف الخيط واخرج من حلقتين. السطر الاول بتاعي زي ما احنا شايفين المربع الاول كله باللون الابيض، يعني مش هبتدي اغير هناك. كده اشتغلنا 3 اعمدة، بعديهم 3 سلسلة، 1 2 3. بعد كده بلف الخيط وادخل اشتغل كمان 3 عمود بلفة، ودي المجموعة رقم 2. 1 2 3. 3 سلسلة، 1 2 3. تالت مجموعة مكونة من 3 عمود، 1. عفوا سامحوني النهاردة صوتي تعبان خالص، بس البرد والحساسية. 2 3. 3 سلسلة. اخر مجموعة عندي مكونة من 3 عمود بلفة، احنا عملنا 1 2 3 وتكونت عندي زاوية 2، ودي ال3 سلاسل دول هتكون التالتة.
كده 1 عفوا 2 3. طيب كده تكونوا الاربع مجموعات، لكن ما تكونوش الاربع زوايا، صح يا بنات؟ انا طالما خلاص اشتغلت الاعمده كلها بشد طرف خيط البدايه بالشكل ده، بقفل بقى منتصف المربع بتاعي. طيب اتكونت عندي الاربع مجموعات اوكي، لكن اتكون عندي زاويه 2 3، فاضل الرابعه. برتفع بقى 1 2 3 سلسله بالشكل دوت، وبعد كده ايه في تالت سلسله ارتفاع في العمود الاول اللي اشتغلته بدخل وبقفل بغرزه منزلق، الف الخيط واخرج من تحته واخرج من تحت الحلقه اللي عندي على الابره كمان. طيب كده بكون خلصت بقى اللون الاول، بسيب منه 10 سنتي مسافه تسمح لي بعد كده ان انا ايه بابره التنظيف اقدر انضف الشغل بتاعي. الف الخيط واخرج من الحلقه دي بالشكل ده، وبسيب الخيط في الخلف، وبعد كده بابره التنظيف ببتدي انضف. هنا عندي 4 زوايا، لو ناخد بالنا هنا كل لون بشتغل بيه زاويه. يعني الزاويه الاولى اشتغلتها بالاحمر، الزاويه الثانيه كانت بالاسود اللي هو سطر رقم 2، الزاويه دي بالاحمر، الزاويه دي بالاسود، الزاويه دي بالاحمر، الزاويه دي بالاسود. طيب هنا بقى احنا هنستخدم مجموعه الوان بس تكون واضحه بالنسبه لكم، ما حبيتش استخدم الاسود معاكم عشان خاطر ايه، انا عارفه ان هو بيكون صعب عليكم في الشغل. هنستخدم الكحلي مع اللبني، لكن طبعا زي ما قلت لكم يا بنات تدريجه الالوان اللي انتوا حابينها تقدروا تشتغلوا بيها زي ما انتوا حابين. هاجي من تحت الزاويه، كل زاويه فيهم بشتغلها بلون، بس عندنا احنا بنقسم اللونين على، يعني مثلا الزاويه دي بتكون باللون الاحمر، اللي قصادها كمان بتكون باللون الاحمر، الزاويه دي باللون الاسود يبقى اللي قصادها كمان باللون الاسود، وهكذا. شوفي بقى انت بتدرجي الالوان بتاعتك على اي لون. هدخل تحت الزاويه زي ما شفنا، هسيب مسافه من الخيط الجديد، هلف الخيط حلقه على الهواء بالشكل ده، هدخل داخل الحلقه الف الخيط واخرج، طرف الخيط بشده بقى في العقده البدايه، هسحب بقى الحلقه اللي اتكونت عندي دي من تحت السلاسل الثلاثه، وفي نفس المكان اللي انا فيه هقفل بالشكل ده، واعتبر نفسي كده ارتفعت سلسله 2 3. طرف الخيط هجيبه معايا في ظهر السلاسل بحيث ان انا اشتغل عليه. داخل الزاوية اللي فيها 3 سلاسل بشتغل مرتين غرزة جراني، يعني غرزتين جراني. غرزة الجراني زي ما احنا طبعا عارفين للي كان بيتابع معايا قبل كده الحلقات بتتكون من 3 عمود بلفة، اما للبنات الجديدة اللي لسه بتتابع معايا النهاردة لأول مرة، غرزة الجراني هي 3 عمود بلفة. يعني بصوا ال3 أعمدة دول غرزة واحدة، غرزة جراني واحدة. احنا هنا في كل زاوية بنشتغل في كل زاوية 2 غرزة جراني وما بينهم 3 سلاسل. كده اشتغلت اول عمود من الغرزة الاولى، تاني عمود كده 2 3، كده اشتغلت غرزة جراني مكونة من 3 عمود بلفة، بعديهم 3 سلاسل 1 2 3، وهندخل نشتغل 3 غرزة عمود بلفة بنفس اللون، لكن في اخر غرزة عندي هبتدي اغير اللون. هلف الخيط هدخل في نفس الفراغ هو اكمل الغرزة التانية اللي مكونة من 3 عمود 1 عفوا 2. انا اشتغلت الاتنين الاولانيين بشكل طبيعي صح؟ خدوا بالكم بقى في رقم 3 هنشتغله ازاي. بلف الخيط بدخل فراغي، الف الخيط واسحب واخرج معايا على الابره 3 حلقات، هلف الخيط واخرج من حلقتين، واخر حلقتين هسيب اللون الكحلي وابتدي اجيب اللون الجديد. بجيب اللون الجديد بلفه حلقه على الهواء وادخل فيها اقفلها عقده بدايه، بسحب الحلقه بقى الجديده من تحت الحلقتين اللي اتبقوا عندي في اخر العمود اللي هو العمود الاخير معايا. اطراف الخيوط بتاعتي كلها انا مسحبه، محتاجه طبعا في الزاويه الجايه يعني الزاويه اللي هي الجايه دي هشتغلها باللون اللبني، الزاويه اللي بعدها هتكون باللون الكحلي، فاذا لازم يكون معايا اسحبه وقت ما انا عاوزه. هسحب بقى كل اطراف الخيوط دي معايا، ببرمها بالشكل ده وبسحبها معايا تحت ايه السلاسل. هروح اشتغل بقى ايه في الزاويه، ما باخدش سلاسل بعد كل زاويه، كل الخيوط معايا اهي. هشتغل زاويه جديده مكونه من 3 عمود كده 1 2، يبقى الزاوية الأولى كلها كانت باللون الكحلي 3 1 2 3 سلسلة، وارجع تاني اكون 3، وفي اخر عمود بغير اللون للون المختلف 1 2
بلف الخيط، بدخل فراغي، اسحب الخيط واخرج معايا عفوا 3 حلقات، بلف الخيط واخرج من حلقتين. هسيب اللون، احنا طبعا الابيض ده ملناش علاقه بيه اصلا، هسيب اللون اللبني وهسحب اللون الكحلي من الحلقتين اللي عندي. علشان كده قلت لكم لازم تكون الالوان معايا في خلف الشغل. طيب كده خلصنا الزاويه التانية باللون التاني. هلف الخيط بقى واروح للزاويه رقم 3 واشتغلها باللون الكحلي. 1 عفوا 2 معايا طبعا الخيوط في الخلف، 3 سلسلة، 1 2 3 ندخل في نفس الفراغ هو 1 2 في تالت عمود بغير اللون 3. اسيب بقى اللون الكحلي واسحب اللون التاني عفوا، الف الخيط واخرج من الحلقتين اللي باللون الكحلي، بسحب الخيط معايا في الخلف واروح اشتغل باللون الجديد في الزاوية الجديدة. بعد كل زاوية انا ما خدت السلاسل يا بنات، في فراغ لكن ما فيهوش سلسلة كده. 1 2 3 سلسلة، 1 2 3 تاني في نفس الفراغ، 1 2 3 بنغير، بلف واخرج من حلقتين، هسيب اللون اللبني واسحب اللون الكحلي من الحلقتين الباقيين. ما بين المكان ده والمكان ده فوق ال3 اعمدة اللي تحت ما باخدش سلاسل، في فراغ هينتج عندي فراغ لكن ما فيهوش سلاسل. هاجي في ثالث سلسلة ارتفاع 1 2 3 بدخل وبسحب غرزة منزلقة بالشكل ده. كده خلصنا السطر التاني. زي ما احنا شايفين اني انا اشتغلت فوق كل فراغ زاوية، بس كل زاويتين بلون، كل زاويتين مقابلين لبعض قصاد بعض بلون واحد. تعالوا بقى عفوا تعالوا نشوف السطر اللي بعده بيكون عبارة عن ايه. انا طبعا ببتدي عند الزاوية، يعني انا عندي هنا الزاوية باللون الاسود، هتبصوا تلاقوا عندها الزاوية اللي فوقيها برضك بالاسود، لازم الزاوية كلها الخط بتاع الزاوية كله يكون باللون الاسود. هينتج عندي هنا فراغ بعد الزاوية، صح يا بنات؟ كان عندي تحت فيه فراغ نتج بعد الزاوية، بكمله باللون الاسود. لكن لما اجي ابتدي الزاوية اللي باللون الاحمر لازم اشتغل فوقيها برضك كلها زاوية باللون الاحمر، وهكذا. طيب تعالوا نشوف بقى هنعملها ازاي دي. احنا طبعا ساحبين اللون الكحلي، لما باجي اشتغل بشتغل فين؟ انا طبعا مش هقدر اشتغل بالكحلي هنا لان ده تبع اللبني دلوقتي، يبقى لازم اروح للزاوية الاولى من اللون الكحلي. همشي بمنزلقة تحت الغرز كده 1 2 وهمشي لغاية السلاسل ال3 يبقى كده 3، ومعايا الخيط اللبني في الخلف لاني هسحبه لما اجي ابتدي الزاوية اللبني. هرتفع بقى من فوق ال3 سلاسل 1 2 3 وهشتغل كمان 2 عمود بلفة في نفس الفراغ كده 2، يبقى كده 1 2 3 سلسلة 1 2 3 تاني في نفس الفراغ 3 عمود بلفة، بس المرة دي هشتغلهم كاملين من غير ما اغير اللون. 1 2 3. طيب ليه يا رندا انتي ما غيرتيش اللون في العمود التالت؟ عشان انا عندي هنا فراغ، شايفين الفراغ ده اللي ما بين ال3 عمود دول وال3 عمود دول؟ الفراغ ده انا لازم اشتغله، بما اني بشتغل مربع جيراني، يعني كل فراغ في مربع الجيراني لازم اشتغله. طيب انا هنا الفراغ دوت يخص انهي لون؟ يخص اللون اللي انا شغاله بيه، يبقى هلف الخيط وهدخل داخل الفراغ ده اهو، فوق الفراغ اللي في النص ده ما بين المجموعه دي والمجموعه دي هشتغل 3 عمود بلفه. في العمود الثالث في الفراغ ده بقى هو اللي هغير اللون بتاعه. 1 2 تالت عمود هو اللي هنغير فيه اللون بتاعنا. بلف الخيط وادخل، الف الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين واسيب الخيط بقى الكحلي وابتدي اسحب اللون اللبني.
هروح فين؟ هروح للزاوية. المفروض ان انا بشتغل في كل فراغ، ما بشتغلش على الاعمدة خالص. طيب الخيط الكحلي معايا في الخلف، هدخل داخل الزاوية اشتغلها زاوية زي يبقى اذا هنا بدأ يزيد المساحة عندي بكل لون. هنا اشتغلت الزاوية زي ما اتفقنا مع بعض، والفراغ اللي بعدها بنفس اللون. هنا بردك هيكون في زاوية والفراغ بنفس اللون. يبقى فوق الزاوية بشتغل زاوية مكونة من 3 عمود، 3 سلسلة، 3 عمود كده، 1 2 3 1 2 3 تاني في نفس الفراغ 1 2 3. كالمعتاد ما غيرتش اللون لاني لسه هروح اشتغل في الفراغ اللي ما بين ال3 عمود دول وال3 عمود دول، لان انا لسه مش هشتغل في الزاوية. الخيط الكحلي اوعي تسيبيه في اي مكان لانه لازم تسحبيه في الزاوية اللي جايه. بدخل في الفراغ ده اللي ما بين ال3 عمود و3 عمود، اشتغل 3 عمود بلفة زيهم، 1 2. العمود التالت بلف الخيط، بدخل بلف الخيط وبخرج، بلف الخيط واخرج من حلقتين. هسيب اللون اللبني او تركواز واسحب اللون الكحلي من اخر حلقتين من العمود. كده كملت العمود التالت، بس سحبت الخيط في اخر حلقتين عشان ايه؟ ابتدي اشتغل باللون المختلف لاني رايحة للزاوية باللون الكحلي. اذا انا لازم ابتدي الزاوية دي باللون الكحلي زي ما هي. هلف الخيط وادخل في الزاوية، اشتغل زاوية جديدة مكونة من 3 عمود، 3 سلسلة، 3 عمود بلف، 1 عفوا 2 3 3 سلسلة، 1 2 3 تاني في نفس الفراغ 3 عمود عفوا 1 2 3. بس كده لا، لسه هنروح نشتغل الفراغ اللي جاي كمان اللي هو ما بين ال3 عمود وال3 عمود. في فراغ هو في النص، طالما في فراغ وبسحب معايا اوعي تسيبي من ايدك. بصي في ايدي انا، هتبصوا تلاقوا ايديا سحبه اللونين مع بعض على فكره، لون من فوق ولون من تحت اهو، بالاصابع اللي تحت دي بسحبه معايا في الخلف كده وبثبته زي ما احنا شايفين. هروح فوق الفراغ ده اشتغل 3 عمود، وفي تالت عمود بغير اللون بقى لان الزاويه اللي جايه باللون اللبني، 1 2 3. سيب الكحلي، هسحب اللبني برضك. بصوا اهو سحبته، هي تلقائي خلاص بتبصي تلاقي نفسك انت ايدك خلاص سحبت اللون من تحت زي ما احنا شفنا كده. خلصنا العمود الثالث وسحبنا في اخر حلقتين باللون الجديد. هروح للزاوية اشتغلها زاوية زيها، 1 2 عفوا 3 1 2 3 تاني في نفس الفراغ 1 2 3. بروح للفراغ العادي بشتغل فوقيه 3 بس، 1 2 3. ما تنسيش دايما تغيير اللون في المكان اللي انت هتروحيه. هنا خلاص خلصت السطر بتاعي، ما عنديش فراغات تحت اشتغل عليها. بروح لتالت سلسلة ارتفاع بدخل فيها ومعايا طرف الخيط البلون المختلف اهو، بقفل بغرزة منزلقة زي ما احنا شايفين. تغيير الالوان بكل نظافة بكل سهولة، وكمان طريقة التلاعب بالالوان بتاعتنا. ان انا الجنب ده كله بصوا الزاوية، وهنبتدي بقى يعني هتيجي بقى لجهة اليسار، كل زاوية وبتاخد بقى جهة اليسار الشغل الجديد بتاعها. كل الزاوية بالكحلي وبعد كده تيجي لليسار الزاوية باللبني وتيجي لليسار، وهكذا لغاية ما بوصل للسطر الاخير. نفس الطريقة هي اللي بكرر بيها في كل السطور اللي عندي. اللون اللبني بسحبه معايا، لكن طبعا انا هبتدي اشتغل فين يا بنات؟ ما بشتغلش من المكان اللي انا واقفه فيه، لان انا عندي هنا 3 عمود لازم امشي عليهم بمنزلقه لغايه ما اوصل للزاويه، لاني ببتدي اشتغل في الزاويه. اول مكان ببتدي اشتغل باللون الجديد فيه، كل لون لازم اللي فوقيه يكون نفس لونه، يعني همشي بمنزلقه 3 مرات لغايه ما اوصل للثالث. هنا بقى انا اقدر اشتغل لاني خلاص ده المربع بتاعي اللي انا بشتغل فيه، ده الملعب اللي انا ايه بشتغل بلعب عليه. 1 2 3 وكمان عمودين، ادي 1
2 يبقى كده معايا 3 عمود بلفة اللي هما ايه اول 3 عمود من الزاوية. 1 2 3 سلسلة، وتاني في الزاوية هشتغل 3 عمود بلفة. 1 2 3. طيب هنا بقى تكون عندي كام فراغ. انا هنا الزاويه اوكي فوقيها زاويه وهتنها يعني طول عمرنا هنشتغل باللون دوت إيه في السطور دي. هنشتغل ايه انا اقصد يعني طول الفتره بتاعه المربع هنشتغل فوق كل زاويه بنفس لونها. بعد الزاويه الفراغ اللي جاي ايه كحلي، يبقى هكمل بالكحلي. بس الفراغ العادي الزاويه بشتغل فيها مرتين، يعني غرزتين جراني وبينهم 3 سلاسل. اما الفراغ العادي الصغير ده اللي ما فيهوش اي سلاسل فوق منه بشتغل فيه 3 عمود بلفه بس، وبعتبرها غرزه جراني واحده. كده 1 2 3، وبروح اشتغل الفراغ اللي جاي لسه مش الزاويه. المفروض هبتدي لون اللبني في الزاويه صح يا بنات؟ يعني الفراغ ده لسه هشتغله بالكحلي. فوقيه 3 عمود كده 1 2 3. وفي التالت ببتدي اغير للون الجديد بتاعي، هسيب الكحلي وهسحب اللون اللبني. بس الكحلي بسحبه معايا في الخلف اهو، بصوا في ظهر الشغل عندي. اللبني هبتدي اشتغل بقى الزاوية بتاعتي مكونة من 3 عمود 3 سلسلة 3 عمود كده 1 2 3 1 2 3. تاني في نفس الفراغ 1 2 3. كده خلصت الزاوية. طيب خلصت الزاوية، المفروض عندي هنا في ايه بقى؟ عندي ما ننساش ونسيب. يعني انا دلوقتي لما سبت اللون الكحلي مش معنى ان انا مش هرجع له تاني، لا انا بشرح وبرجع له تاني. هنا عندي الفراغ دوت لبني، يبقى هشتغل وهكمله باللبني. فوقيه 3 عمود بلفة 1 2 3. الفراغ اللي جاي هو الزاوية اللي هبتدي فيها الكحلي؟ لا مش هو الزاوية، انا ببتدي الكحلي بالزاوية وببتدي اللبني في الزاوية وهكذا. يعني كل لون ببتدي اشتغله من جديد في الزاوية بتاعته. يبقى ده تبع اللبني بردك خاص بالجزء اللبني، فهشتغل فيه 3 عمود باللون نفس اللي انا شغالة بيه. 1 2 3، وبغير للون الكحلي في اخر حلقتي. وهكذا بقى السطر بتاعي كله. هنا هروح بقى باللون الكحل اشتغل زاوية، وبعد كده فراغ عادي يعني 3 عمود بس. الزاوية بيكون فيها 3 عمود 3 سلسلة 3 عمود، الفراغ العادي فيه 3 عمود فقط لا غير. الفراغ اللي بعده كمان 3 عمود بلفة باللون الكحلي، لكن في اخر عمود بغير اللون، ارجع زاوية فراغ عادي فراغ عادي، وبعد كده بقفل بغرزة منزلقة في السطر. طبعا في 3 سلسلة عندي من الغرزة الاولى زي ما احنا شايفين. طيب السطر اللي بعده بيكون عبارة عن ايه؟ بردك لما باجي بقفل باللون، يعني بكون في نهاية السطر عندي هنا. انا بصوا نهاية السطر عندي هنا اشتغلت باللون الاسود صح يا بنات؟ في نهاية السطر عندي المفروض طالما الزاوية اللي جاية باللون الاحمر من تحت، يعني هغير في اخر غرزة وهسحب تاني اللون الاحمر وامشي بمنزلقة بقى لغاية ما اوصل للثلاث سلاسل وابتدي الزاوية بتاعتي اللي باللون الاحمر. اشتغلت الاحمر هبص الاقي عندي فراغ من تحت بالاحمر هشتغله احمر، فراغ تاني بالاحمر هشتغله بالاحمر، فراغ تالت بالاحمر هشتغله احمر. الفراغ الاخير لسه انا ببتدي الزاوية بتاعتي فين، ببتدي اللون الجديد بتاعي فين؟ داخل الثلاث سلاسل اللي في الزاوية، اذا ده كمان هشتغله بالاحمر. وهكذا بقى تقدري تعملي المفرش حتى لو مفرش سرير او بطانية بيبي بمربع كامل بدون ما تعمليهم مربعات وتشبكيهم في بعض، بتشتغلي بنفس التقنية دي وتركيبة الالوان اللي احنا شرحناها مع بعض النهاردة. مش هطول عليكم لان خلاص الفكرة اعتقد ان هي وضحت، ونقدر نشتغل اكتر من مربع او مربع واحد ونعمله مفرش سرير كامل على بعضه بنفس الطريقة. زي ما احنا شايفين ده بيكون وش الشغل، ده بيكون ظهر الشغل، مش باين فيه حاجة بردك، كله في منتهى النظافة والشياكة وشغل منظم ومنسق. مش بيبان معانا غير الخطوط دي، لكن طبعا ده شيء مفروغ منه، احنا مش هنقدر نعمل غير حاجة ايه في الخيوط دي اكتر من كده. اتمنى ان فكرة الفيديو بتاعتي النهاردة تكون سهلة وبسيطة وتنول اعجابكم، وان شاء الله في فيديوهات تانية هنقدم بردك افكار كتير للتلاعب بالالوان، ويا رب ان شاء الله تنول اعجابكم.
ما تنسوش بقى فضلا ليس امرا انكم لو عجبكم الفيديو تعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد من وما تنسوش تفعلوا زرار الجرس عشان يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.